استغليت ازاي الانجاز ده انك النهارده يعني ممكن تكلم اللعيبه الصغيره داخل قطاع الناشئين انه يخلق لنفسه هدف، يخلق لنفسه طموح، خاصه ان اللعيبه اللي حققت البرونزيه دي في يوم من الايام كانت لعيبه صغيره، كانت في قطاع الناشئين بالنادي الاهلي، فازاي النهارده ممكن تنقل خبراتك لدوافع اللعيبه انهم يخلقوا دوافع لنفسهم، دوافع جديده، انه يبقى ليه دايما كل واحد ليه طموح انه يوصل للمكانه دي والمركز ده. Tak nejčastěji používáme jakoby hrubou statistiku. To znamená fakta, že čím je klub úspěšnější, tím ten hráč musí tvrději pracovat a má šanci. طبعا انا بتعامل مع اللعيبه على اساس احصائيات، ان طول ما النادي بيحقق نجاحات فده بيعمل مسؤوليه اكبر على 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 اللعيبه، وانا طبعا بستغل النجاحات اللي بيحققها النادي، بستغل انها موتيفيشن قوي ودافع كبير للعيبه ان هم يشتغلوا على نفسهم ويحققوا نجاحات ويوصلوا للفريق الاول.